مساء الخير حبايب قلبي. اللي بقلب ربالي ما حد غيره يحلالي، ربيته بحناني من احضاني كبرته، عفت الدنيا ما عفته، يرمي شلون علمته اول ما رماني، اقل الروح نيالي. فايت الباقي جمعة البلابل. البلبل دائما متلوق، هذا حله يلعب يختار يرجع يلعب على يدي ينزل على يدي. البلبل دائما اللي يتلوق وشوفه اليف فدنوب صوته يبوق، بس هذا صوته بايق. عندي خواته 7 أو 8، هذا كلهم بنات طايرة بحال ملاتي. هسه اكمل لكم التصوير واشوفكم اياهم. حبايبي مشاغل بلابل، هسه احنا بشهر العاشر، اليوم 20 بشهر العاشر، 20 بشهر العاشر يعني راح نطب الدعش الشتاء. يقول البلبل ما يفرح بالشتاء، ما له فراخ. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اعلمكم طريقة على البلابل. يقولون البلبل ما 5 ايام ويموت الفراخ الصغار. طبعا يموت اذا انت بالش بيه تمر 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 قابل معمل مال دبس. هو البلبل اول ما يصير ديدان بحرية سلابيح ضاعة، ديدان بحرية. بعدها العلف المركز، عندك خيار. يوم برا ال5 ايام او 6 ايام تعطيه الجراد. هاي الجراد تعطيه جراد بحيث يداري افراخه. انا طبعا هذا الموسم، هذا الموسم طبعا عندي خير من الله فراخ. طلع عندي 10 أو 8 تقريبا 10 طلعت من جواهن، ومن عاد عندي وجبتين ماتن يعني بعد بختهن فماتن. الله هاي الكشور مالتهن بسم الله. يعني هسه احنا على باب شتاء، وشفتكم يا هسه الفحل فوق اللي قلت لكم بايق، هذا هو ابنهن يعني هذا الوجبة الأولى ماتن، وهاي الوجبة الثانية. فراخ البلبل دائما برا ال5 أيام أو 6 أيام تعطيه جراد. هذا من أرقى الأكل للبلابل، هذا الجراد. ندمك يا أناني بعد ما عيش أنا وياك، لو صرت أنت روحي. طريقة البلبل سبحان الله، من يجيب أكل وكل ابنه مو ياكل، ثاني ابنه يضرب ويشيل الضرب وياكله. ليش؟ راح يصيرون يقولون لوش. هذا عمود لابو كان يسلبح، والسلابيح الصغير دائما تاكل الفرخ مال البلبل ويموت، فينظف مكانه يلا ينزل. دمرها الكاميرا، حرق ابوها.
ابو حسين الغالي تحياتي الك. هاي المحمية اللي قلت لك عليها. طبعا ابو حسين محافظة ديالى من محافظة الوجيهية من بهبسة. ابى احسن هالمحمية باعها قلبي. هذا تعطيني رايك بيها. هذا كبرها. هاي هسه تقريبا بيها بلاب الوحشيات مال الصيد وبيها حمام من على مال البلابل يكملوا موسمهن على مود ذبهن هنا. دائما البلبل يحتاج الى شنو؟ يحتاج الى رعاية. يعني مثل الاشجار، اهم شيء هي الاشجار للبلبل. على مود شنو؟ على مود يعني يحس بنفسه بانه مو محصور. الشمس تجي ينظر بلايلون بلاجكتور هذا القوي غصبا على البلبل يطلع فراخ من جوا بشهر الواحد. خلينا اكمل لكم التصوير الباقي الافراخ اللي طلعتني السنه من جوا البلابل. ابقوا وياي. وهاي الوجبه الثانيه. عند ذني دائما اخوان اذا تريد تطلع بلبل وصوته ما يبوق دائما خليه وكح. ذني هاي اللوخ. هاي الافراخ اللي هي مالت السنه. تحياتي لكم وسلام للجميع، واريد الاشتراك بالقناه. اهم شيء الاشتراك ولايك وان شاء الله مردوده. تحياتي لكم، سلام للجميع.